هحكي لكم قصة سريعة علمتني كتير قوي بجد. مرة واحدة مسافرة في المطار، اشترت معاها علبة بسكوت تتسلى بيها في المطار. قعدت تستنى الطيارة اللي اتأخرت جدا عليها. وهي في المطار وقاعدة مستنى الطيارة، فتحت الكتاب اللي معاها عشان تقراه، وفتحت البسكوتة بتاعتها عشان تاكل منها. حطت البسكوتة جنبها وقعدت تاكل من علبة البسكوت وهي بتقرا القصة. في نفس اللحظة دي ست عجوزة جنبها وشها بشوش جدا بتاكل معاها من نفس علبة البسكوت. الست اتغاظت جدا. ايه قلة الذوق دي؟ ما هي مستفزة جدا ان علبة البسكوت اللي هي جايباها تتسلى فيها في واحدة بتشاركها نفس علبة البسكوت، وعلى وشها ابتسامة مستفزة جدا. كل شوية تبص لها وتاخد من البسكوتة، وتلاقي الست بتاكل من نفس العلبة وتبص لها نفس البصة ونفس الابتسامة على وشها وهي مستفزة جدا. والست جواها بتغلي. نادوا على الطيارة بتاعتها، قامت لمت شنطتها، حطت الكتاب في الشنطة وقامت. كانت علبة البسكوت خلصوها وقامت متضايقة جدا جدا جدا. طلعت على الطيارة ونفس القصة مضايقاها، وش الست وهو بيوصلها وبيضحك يستفزها أكتر. وهي قاعدة في المطار، وهي قاعدة في الطيارة، خلاص الطيارة هتطلع، افتكرت الموقف واستفزها جدا. بتفتح شنطتها اتفاجئت بإن علبة البسكوت بتاعتها لسه زي ما هي في الشنطة، ما اتفتحتش وما أكلتهاش. واتفاجئت أكتر لما اكتشفت إن البسكوتة اللي كانت بتاكل فيها مش البسكوتة بتاعتها، كانت بسكوتة الست العجوزة اللي كانت بتبص لها بصة رضا ومبسوطة وفرحانة إنها بتشاركها البسكوتة بتاعتها. ساعتها اتمنت بس إن الطيارة ترجع تاني وتقف، والست تقابل نفس الست العجوزة دي عشان تعتذر لها، عشان سوء الظن اللي حست بيه ناحيتها. بلاش نتسرع في إن احنا نحكم على اللي حوالينا